الخير. اول حاجة نفطروا مع هذا المنظر الجميل. نكمل الفطور ديالي ونبداو هذا النهار. Hey guys، مرحبا بكم فيديو جديد، vlog جديد. انا اليوم في واحد المدينة اللي من ديما وانا باغا نزورها، واحد المدينة اللي زاخره بالتاريخ، زاخره بالثقافة، واحد المدينة اللي غنية ثقافيا تاريخيا، دازو منها بزاف ديال الحضارات وكان عندها تاثير كبير على التاريخ ديال العالم كامل. انا اليوم في روما. ندير واحد ال outfit check. نوريكم بعد الدار اللي جالسة فيها، شوفوا ال view. المهم راكم شفتوه في الفطور ولكن تعاودوا تشوفوه معايا. Vraiment هنا كيبان لك المنظر ديال المدينة كاملة، وعندك واحد المنظر ديال الغروب زوين تاني في العشية. الا رجعت بكري انا نوريه لكم. يلا دابا غادي نمشيو نخرجوا نكتشفوا هذه المدينة. اول حاجة قلت نضرب دوره غير في هذه الحي هذا فين ساكنة، لان قالوا لي حي زوين ومكالمي، ماشي زعما حي لي سياحي، donc كتحس بروما الحقيقية هنايا. Vraiment صراحة زوين، like الطريق كاملة كاين المساحات الخضراء ومكالمي هنا بزاف، surtout que في روما راه زعما البلاصة السياحية مطرطقه بنادم، donc it's just so nice انني نتمشى في بلاصة اللي هكا فيها le calme، نتصنت لراسي، نبداو بها النهار قبل ما نمشيو نغرقوا في ديك كثرة بنادم اللي كاينه في روما. وكاينين des cafés و des bars حتى هنايا زوينين، وتا bien sûr الاثمنه ديالهم هنايا ارخص من ال centre ديال روما. اليوم الجو اليوم زوين، عرفتي راه ما يمكنش، راه خليت البرد والشتا في النمسا وهنايا الصيف. دابا هادي راه مسخناني déjà، راه دابا نحيدها. اوف السعادة، السما زرقاء لو كديس. وكما كتشوفوا اليوم مع الاثنين الدنيا خاوية، الدنيا خاوية، راه ما يمكنش. حنا شحال كيعجبوني المدن اللي كيكونوا مكالمين. دابا داك le centre ديال روما واخا فيه داكشي intéressant، فيه الكولوسيوم، فيه البانتيون، mais صداع وبنادم كتير والزحام و it's not fun. المهم انا دابا جيت للمترو باش نمشيو لواحد الوجهة جديدة، بارك علينا من هذا الحي اللي سميتو by the way غارباتيلا. المهم كما تشوفوا هنايا الثمن ديال ال ticket ديال المترو 2 اورو المرة الاولى، و1.5 اورو ومن بعد ما كتاخذ هاد la carte هادي وكتبقى غير كتشارجيها. جبتها مع لاصقه. انا دابا عاد وصلت لواحد الحي سميتو مونتي، واللي هو من اجمل الاحياء اللي كاينين هنايا في روما. غنضربوا فيه دوره حتى هو. ندير فاش نمشي لشي دولة جديدة ولا مدينة جديدة هو نمشي les supermarchés ديالهم ونشوف شنو كيتباع، بشحال كيتباع، شنو كاين. المهم دابا انا دخلت غير باش نشري الماندارين لان تنتوحم عليه، تنتطع الماندارين surtout في يوم سخون بحال هذا. خرجنا للشارع، خرجنا للحضاره. المهم انا كنتمشى بدون هدف، غنشوفوا فين غادي يديونا رجيلاتنا في هذا الحي. انا دابا عاد وصلت لهاد الساحة اللي سميتها la Piazza del Quirinale. شنو كتعني Quirinale؟ I have no idea. المهم هي هذه الساحة بهاد المعلمة ديالها وهاد les statues ديالها وهاد l'architecture ديالها. جميل. هاد البلاصة اللي انا فيها دابا سميتها Villa Borghese. هذه كانت normalement فيلا ديال هاد العائلة اللي سميتها Borghese، عائلة تاريخيه، mais من بعد حولوها لهاد ال public park، واحد le parc اللي كبير بزاف، زعما راه ما يمكنش تشوفو كامل على رجليك. وكاين في centre ديال المدينه، يعني الا بغيتي تمشي تشوف الطبيعة ما تحتاج انك تخرج من روم. غن partager معكم شي حويجات اللي خصكم تعرفوهم قبل ما تجيو لروم. okay، مستعدين؟ So اول حاجة هو فوقاش تجيو لروم، شكون هي احسن وقيته؟ احسن وقيته باش تجيو لروما هي دابا، الشميشه والجو زوين، ويعني ولكن ما كاينش داك الصهد اللي كيكون في فصل الصيف. donc احسن وقيته هي اما نوفمبر يا اما في الربيع، يعني في ديك avril mai، لان في الصيف اولا كتكون الحراره، ثانيا كيكون الاكتظاظ، هي déjà دابا راه مكتظ بنادم مع الساك في فصل الصيف. ثاني حاجة هو بالنسبة لل transport، اللي خاصكم تعرفوا هو ان ال système ديال les bus ديالهم هنايا لا علاقه، مريض. donc خاصكم الصبر الا كنتو تستعملوا الطوبيس هنايا في روما، خاصكم الصبر. المترو مزيان ولكن الطوبيس ما كيجيش في الوقت، ما كيجيش كاع. Google Maps داكشي اللي كتقول لك ما كيكونش. Bon، vraiment الطوبيس خاصكم معاهم الصبر بزاف حيت كيضيع الوقت. عرفتي شحال كنبقى نتسنى انا في الطوبيس باش يجي؟ انت عند بالك راه غيجي من هنا 5 دقائق، هو راه ما جاي من هنا لساعه. ما عندكمش مشكل، تقدروا تاخذوا Uber، غير هو Uber صراحة هنايا جاني غالي بزاف مقارنة بمدن اخرى، مقارنة même فيينا اللي normalement كنقولوا فيينا مدينة غاليه، هنا Uber زايدين فيه بلا قياس. يعني vraiment المسافة قصيرة كيكون ال minimum هو 20 اورو في اي حاجة minimum. البارح كنت خديت Uber غير مسافة ديال 3 كيلومتر، 35 اورو، 35 اورو Uber. المهم ما كنصحش به صراحه، ولكن الطوبيس ما كيخليش لك اختيار بعض المرات. بالنسبة لعشاق القهوه، خاصكم تعرفوا بانه هنايا القهوة كيشربوها في القهوة ولا في البار، كيشربوها واقفين، لانه الا جلستي وبغيتي تاخذ قهوة كيكون الثمن شوية مختلف، يعني كتخلص واحد شوية زايد الا كنتي غادي. كابوتشينو هو اللي كيتشرب في الصباح، يعني قبل من 11. من بعد هادشي خاصكم تاخذوا اسبريسو. المهم انا هادشي ما عنديش به علاقه، لان اصلا انا ما كنشربش القهوه، ما عمرني شربت القهوة في حياتي كامله، mais هادشي ليكم نتوما. حاجة اخرى هو ان بزاف ديال les restos، هادي خصكم تكونوا عارفينها، كيزيدوا ما يسمى بال coperto، واللي هي يعني service charge، بحال هي قلتو ال pourboire، ولكن كيكون داخل في الفاتورة وانتم ما كتكونوش عارفين، وكيتحسب على حسب شحال من واحد جلس ديك الطبله. يعني مثلا مشيتو نتوما ثلاثة الناس ال resto، عادة كيكون ديك حوالي 2 اورو، اورو، من اورو حتى 3 اورو، 3 اورو الواحد كتزاد على داكشي اللي غادي تخلصو. donc المهم هذا غير باش تعرفوها، شوفوا ديما في المنيو لان كتكون عادة مكتوبة لتحت وما بيناش. donc الا بان لكم الثمن مختلف على داكشي اللي نتوما خديتو فراه هذا هو السبب. الا جيتوا لروم كونوا مستعدين انكم تمشاو بزاف بزاف، يعني الطاقة ديالكم راه غادي في الاخر ديال النهار تلقاو راسكم exhausted، ما بقاش عندكم غرام ديال الطاقه. هذه ديروها في بالكم، حيت روما كاملة نتوما غاديين كتمشاو وكاين ما يتشاف، فيما درتو كاين الجمال، فيما درتو كاين شي monument، كاين شي حاجه تاريخيه. donc استعدوا انكم تمشيو بزاف. غير البارح انا مثلا البارح تمشيت total شي 17 كيلومتر، النهار كامل 17 كيلومتر. اليوم باقي، المهم اليوم حتى لدابا 6 كيلومتر، mais دابا راه بحال جوج من هنا الليل راه 6 غادي على الاقل غادي تضوب. جيبوا معكم صباط يكون مريح، فهمتي، شي سبديله تكون مريحه لانكم تمشيو مزيان، sunscreen، l'écran solaire، لان واخا نوفمبر راه كاينه الشمس، كاسكيطه، قرعه الماء ملي تكونوا خارجين، والطاقة الايجابيه، وبصحه والراحه. الا كنتو مهتمين انكم تمشيو داخل الكولوسيوم ولا داخل شي متحف ولا داخل مثلا هاد Villa Borghese حيت فيها حتى واحد المتحف ديالها، bon، اي حاجة بغيتي تدخل ليها لداخل، اي حاجة اللي خاصو يكون عندكم ticket، حاولوا انكم ديروا la réservation قبل ما تجيو لروم على الاقل سيمانه، لان بزاف ديال الاحيان كتلقاو les tickets ما بقاوش الا كنتو غادي تاخذوا من النهار اللي غتكونوا فيه هنايا. donc هادي keep it in mind، مهمه. وحاجه اخرى، نهار الحد الاول في كل شهر كيكونوا كاع les musées في روم فابور. وبالنسبة لي انا راه جبت هاد التسافيره مع هاد الفترة هذه، البارح كان الحد ديال هاد الشهر هذا اللي هو اول حد في هاد الشهر، لذلك كلشي gratuit. كما قلت لكم روم فيها بزاف ما يدار، على الاقل غادي تخصكم فيها واحد 3 ايام اقل حاجة باش تشوفوا المعالم الرئيسية ديال روم. ولكن انا ديما كيعجبني فاش نسافر نخلي شوية الوقت ديال شنو كيسميوه الطاليانيين، بلاتي اللي عندي سميه، نخلي الوقت dolce far niente. ما عرفتش la prononciation هكا ولا لا، اللي كيهضر الطلياني يصحح لينا في ال commentaire. ولكن هذه هي the sweet art، الفن ديال انك ما دير والو. So yes، بحال دابا انا هنايا في هاد Villa Borghese غير جالسة ما كندير والو. المهم هادشي قبل ومن بعد ما نصور هاد la partie هادي ديال la vidéo، وكنستمتع بها. وكيعجبني ديما فاش نسافر نخلي شوية ديال l'espace، شوية ديال الوقت لهاد. Dolce far niente، لان باش تكون ديما on the move، ديما كدير شي حاجه، ديما ديما غادي تشوف هادي من هادي لهادي، من هادي لهادي، كتجارى، كتعيا mentalement وحتى physically كتعيا. داكشي علاش انا I like to take it slow sometimes. بحال هاد الصباح بشوية عليا، فقت بشويه، خدمت شوية في الصباح، درت الفطور، تمنظرت في المنظر من البالكون اللي صورت لكم، بشوية عليا حتى 12 عاد خرجت. واخيرا واهم حاجة هو انه ملي تجيو لروما وملي تسافروا لاي بلاصة كيف ما كانت، ما تجيوش وتكون عندكم واحد checklist ديال الحوايج اللي خاصكم ديروهم وتشوفوهم، وانما جيو بال curiosity، جيو بالفضول ديالكم، لان الفضول هو اهم حاجة في السفر. الفضول ديال انك تعرف على ناس جداد، الفضول ديال انك تفهم هذوك المآثر، شنو هي القصة ديالهم، شنو هو التاريخ ديالهم، الفضول ديال انك تخيل كيفاش كانت الحياة في هذيك البلاصة اللي انت كتزورها، يعني سنين، الاف، قرون هذه، لان هكا هكا كتعلم بزاف وهكا كت profiter من l'expérience ديال السفر ديالك. خليكم ديما فضوليين بطريقة ايجابية bien sûr، ما كنهضروش على داك الفضول ديال ما تدخلش سوق راسك. كنت عرفتي هاد l'espace داير بحال شي زربيه خضراء، كلشي هنا جاي يدير القيلوله. اصلا شحال واحد هنايا داير القيلوله، شحال واحد متكي ناعس. Mais vraiment espace زوين. انا قررت نجي نحيد سبرديلتي ونرتاح شوية حيت تمشيت بزاف. نديرو هنا استراحة ومن بعد نكملوا الدورات. I love this، I love this. باقي نقدر نقول لك so far هذه البلاصة المفضلة عندي. زعما روم بالتاريخ ديالها والمعالم ديالها وكاع داكشي ديالها، عجبني هذا ال parc هذا. هانتوما تخيلت من هاد البلاصة هادي، كل شوية كنقول غادي نوض وكنوض وكنبدل غير البلاصة وكنبقى جالسة هنايا. كاينين شي ماكله، شي انواع ديال البيتزات وشي انواع ديال الباستات هنايا اول مرة تنسمع بهم. بحال مثلا البارح خديت واحد البيتزا بالقرعه، تخيل بيتزا بالقرعه، انا تقولي بيتزا بالقرعة كاع ما نتيق بانها ديال الطاليان. بيتزا بالقرعة حتى من la sauce ديالها normalement ماشي sauce tomate، sauce مصنوعة من ديك بحال داكشي العجينة ديال القرعة وفوقها القرعه، واحد les morceaux ات ديال القرعه. انا خلي لكم تصويره ديال القرعة مقليه، غريب القرعة الخضراء zucchini. دابا تخيلوا هذا المنظر هذا تا هو كاين في وسط المدينه، وتقدروا تكريو هاد الباطوات هادو وتضربوا دوره هنايا. واخا هاد l'espace صراحة صغير ماشي ديال الدور به في ال bateau، ولكن المهم اللي كيبغي التجارب علاش لا. درت واحد الوقيفه خفيفة باش ناكل شوية لان جاني الجوع في واحد ال café، café pizzeria let's say، فيها الكليسه على برا. خديت هادي معمره بال zucchini وشي خضرة اخرى نسيت سميتها، وخديت هادي معمره بموتزاريلا والسبانخ، هادي اللي فيها السبانخ والموتزاريلا بنينه. وهاد الخبز ديالها العجينة ديالها ماشي ديك العجينة الغليظه، donc غير شوية الخبز وبزاف د السبانخ، سبانخ وبطاطا وموتزاريلا exactement. المهم بقيت كنتمشى حتى خرجت في هذا الشارع هذا اللي هو بحال قلتو الشارع ديال ال shopping، فيه بزاف ديال les magasins، واحد الشارع فيه vibe مختلفة. تخيلوا دابا هذا الشارع نمشيو معاه نيشان واحد 10 دقائق غنوصلوا لدولة جديدة. Guys دابا هاد السور هذا اللي قدامي وراه هادو هما الحدود ديال الفاتيكان، هادو هما الحدود ديال الفاتيكان وايطاليا، ايطاليا الفاتيكان، السور قسم بيناتهم. That's so amazing، that's so cool. غريب زعما لو فات انا دابا من هنا ل5 دقائق غنكون في دولة أخرى، وماشي أي دولة، يعني دولة هي تقريبا العاصمة ديال المسيحيين. صراحة أنا متشوقة وبغيت ندخل نشوف كي دايرة الأجواء تما، mais بغيت نخلي غدا يكون نهار كامل مخصص للفاتيكان. A few moments later. المهم هادي دخلت الفاتيكان. نادم معايا الحال صافي قلت لي غادي ندخل دابا ما نتسناش نتسناو حتى غدا الصباح ولا حدا. هادي دخلت الفاتيكان، بلاتي ماشي ديال الدخلة، هادي الخرجه ديال الفاتيكان. كان خصني نمشي لديك الجهة الا بغيت ندخل. انتما كما تشوفوا هنا الدنيا كاملة عامرة ب sécurité، البوليس everywhere، حيت technically راه دولة جديدة كاينين الحدود. حنا دابا غادي نعبروا الحدود. المهم هنايا شوف راه باش ندخلوا بحال داكشي ديال المطار كاين security check بحال هكا عاد كتقدر تدخل. انا ما جايبه معايا لا passeport ولا والو، تخيل يطلبوا لي I don't know. شفتي مع security check. process باش واخا normalement هنايا راه غالبا ما محكاش نصور، pero راك عارفيني انا مع خرق القوانين. Okay، انا عاد دزت security check ومرحبا بكم في الفاتيكان. Wow، صراحة احساس في شكل فاتيكان، كنت تنقرا عليها، كنسمع بها في الاخبار. دابا انا هنايا، انا في الفاتيكان الخوت. الفاتيكان، الفاتيكان كبير، هادشي راه كبيرة. وهادي راه غير الساحة الرئيسيه، ما راه هادشي راه باقي لهي غادي. Wow، جميل صراحه، زوينة صراحه، vraiment زوينه، كتبهر صراحه، كتبهر. Wow، اختاريت احسن وقت باش نجي. في اخباركم هاد الوقيته ديال الغروب احسن وقيته باش نجي، حيتاش ما عامراش الدنيا بزاف، les couleurs زوينين ديال السما واضواء. انا سعيدة حيت جيت اليوم. كنظن هاد البلاصة اللي فيها هاد الكراسة، حيت من هنايا حتى اللي داك اللي كيبان لكم طالع، داك العمود ولا whatever شنو سميتو، كلها كراسه. كنظن هنايا فين كيكون الجمهور جالس ملي كيكون ال Pope كيعطي الخطاب ديالو. شوفوا لي الزخارف والرسومات اللي كاينه في السقف. المهم هاد البلاصة بالضبط هادي كيدخلوا ليها دابا الناس، بنادم راه جاي من جميع دول العالم باش يتعبد هنايا في هاد ال coin هذا. كاين ال service ديالهم دابا. Desde la cúpula, ¿no? Ahora te aviso. صراحة التجربة في هذا الفاتيكان مثيرة للاهتمام، غريبة، خلاتني نحس بشي حاجة. Bien sûr هادشي ما عنده حتى علاقة زعما ب l'aspect religieux ديال هاد البلاصة ولا l'aspect spirituel ديالها. الجمال ديالها كيبهر، like it's overwhelming، وإلا جيتو ليها غادي تفهموني شنو بغيت نقصد. I'm so happy جيت ليها. انا normalement انا كنت دايرة في ال plan غدا عاد غادي نجي لهنايا، غدا عاد غادي نجي نشوف الفاتيكان مزيان. الساعة بلا ما حسيت جابوني رجلي لهنايا وانا دخلت وشفت البازيليكا. هادشي زوين، هادشي زوين. ايه شوفوا هادوك دايرين بحال ال clown. بلاتي بلاتي، خصكم تشوفوا معايا هاد الحراس هادو دايرين بحال ال clown، شفتوا؟ دابا هذاك الباب تما راه فين كاينين هذوك الحراس هنايا، هاد الدخلة، هاد القوس تما هي الدخلة ديال المنطقة المحرمة اللي هي normalement الدخلة ديال الفاتيكان، تما فين كاينه الاقامه ديال Pope. Donc هادشي مثير للاهتمام، زعما ما عمرني شفت في حياتي شي حاجة بحال هكا، هاد النوع. فاتيكان بوحدها اللي فيها هاد ال style، هاد ال système هذا. و by the way هادي راه دولة جديدة في خبركم، راه في 1928، بفضل ولا بسبب ما عرفتش موسوليني حتى ولات هذه يعني معتبره ك independent state، يعني كدولة مستقلة. شفنا واحد ال plan هنا، كاين ال post office ديال الفاتيكان، وهنا كتقدر تكتب une carte postale وكتصيفطها للفاتيكان، كتصيفطها. Okay، ما خلانيش نصور. Anyways كدير une carte postale كتصيفطها لل Pope، زعما interesting، زعما راه غادي يقراها. لي شحال ديال الرسائل يكونوا تيوصلوه مسكين في النهار.